علي حصر عليها تروح لها ويتفاعل عندها هرمون الرومانسية والحب والاشتياق. وين انتي؟ جاي تسوين؟ افتحي لي كاميرا بالجناح الايمن مال الموصل، لازم ساتر. خايف جاي يتحكم لعبه الزوراوي جوية. كود الله، كانت غير ذبيتها عند اهلها وردت، غير قاعدة يم حبايبها، يم اهلها، يم خواتها. خليها تتنفس، ولا خليها تتنفس خانقها. راسك كأنه خرزة مال فساد، وجهك كأنه باب مال سرداب، 24 ساعة انت ما تندهى لا في ولا بشمس، 24 ساعة مناقر. بس تروح لاهلها تصير حنيص. كود الله، هاي عمله وحق بيته. وين انتي؟ فتحي لي كاميرا، جاي تسوين؟ تغديتي؟ لا، ميتين من الجوع خالي، امتانينك تجيب لهم عشاء. ايش جاي تسوين؟ وين طلعتي؟ فتحي لي كاميرا خلنا نشوفك. هي مو يمك وانت ما تندلها، هي مو يمك وظل مخمخمه تمام حركها، تقول عبالك قونيه ما تمن مال حصة. كانت ليش هي من تروح لاهلها؟ ليش تتفاعل عندك هذا الهرمون يصير حين يصعد قدام اهلها؟ حبيبتي عمري بحياتك ما مندلها لا في ولا بشمس ولا محرك مشاعرها، وما عندك كل رومانسية، كل حب ما عندك. حبيبتي ما قال لها، هي تروح لهلا وتصير خريبط، هي تروح لهلا وتصير طهير الهلم. بويا كود الله بصخل. اي والله، تقعد الصبح ولانك شايل لك صخل ويسووا لك عملية قيصرية ويطلعونه قدامك. ولكم خلي النسوان ترتاح، ولك هي.